اجمل المناظر اللي انا بحبها منظر الشروق. احنا دلوقتي على بحر بلطيم، وده الشروق على البحر، منظر يعني بصراحة ما شاء الله جميل جدا. انا حبيت بس ان انا اشارككم اللحظة الجميلة دي. طبعا زي ما احنا شايفين كده السحاب، البحر موجود هناك كده، بس أنا بحب منظر الشروق الصبح كده على البحر. الشمس دلوقتي شفتوها كبيرة وباينة خالص في السماء، بس طبعا طبعا في ايه أشعة طالعة زي ما احنا شايفين كده، سبحان الله، بس السحاب هو اللي مغطي عليها.